اذا جو بونس غادي نسالي هذا الشابيتر ديال لا دروات دو مون بهذا لا فيديو هذه بالنسبه لو يعني لو كور دابا راه خديتو لو كور كامل. اذا بالنسبه لهاد لا بارتي غادي نهضر على ليكواسيون ريدويت دون دروات. اذا ليكواسيون ريدويت كنظن ديجا كتعرفوها غادي نشير لكم ليها. اذا ملي كانت عندي واحد ليكواسيون واحد دي باغ اكزومبل واحد المستقيم واحد لا دروات دي ديفيني با سا par son équation cartésienne 2x moins 3y plus 1 كتساوي 0. إذا سي l'équation cartésienne. خلي شنو ممكن نكتبوا y دالة x l'équation cartésienne موديفيو فيها شي شويه نكتبوا y دالة x شنو تولي عندي هي moins 3y كتساوي moins 2x moins 1. شنو ممكن ندير بان لي الموان بزاف تما نضرب كلشي في الموان ولكن عندي 3y كتساوي 2x plus 1. نخلي y انا باغي نخلي y بوحدها. إذا c'est 2x plus 1 sur 3. إذا y égale 2 sur 3x plus 1 sur 3. فرقت 2 sur 3x plus 1 sur 3. إذا هذه كتسمى شنو؟ إذا كتسمى l'équation réduite de la droite D. شنو هي l'équation réduite de la droite D؟ هي y تساوي شي حاجه دالة اكس. علاش كنحتاجو ليكواسيون كارتيزيان؟ هاد ليكواسيون ريدويت دو لا دوات كيبان لي المعامل موجه وكيبان الارتوب عندها الاصل كرهتوها في اعدادي. لا بونت كنرمزو ليه بي والارتوب عندها الاصل لوردوني ا لوريجين. شكون هو لا بونت هنا؟ لا بونت هو العدد اللي مضروب في اكس. هذا هو لا بونت هي لا بونت كنرمزو ليها بي. شحال هي بينا؟ بي كتساوي شحال؟ كتساوي 2 على 3. وهذا العدد هذا اللي كيكون هنا غادي يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. هذا كيتسمى لوردوني ا لوريجين. لوردوني ا لوريجين كنرمزو ليه بان. نوطاسيون كنرمزو ليه بان. رمز ليه اللي بغيتي. المهم حنا كنرمزو ليه عادة بان. إذا ان شحال كتساوي هنا؟ كتساوي 1 على 3. فوالا هذه اللي كاين ليكواسيون كارتيزيان. شنو هي ليكواسيون كارتيزيان بصفه عامه ديال واحد المستقيم؟ هي y كتساوي px plus 1. p c'est la pente, le coefficient directeur كيتسمى حتى le coefficient directeur. le coefficient directeur عندنا جوج سميات راه مزيان تعرفوا على السميات كاملين باش الا سمعتي لو كوفيسيون ديريكتور راه هي لا بونت ولا بونت هي لو كوفيسيون ديريكتور. اذا لو كوفيسيون ديريكتور فوا اكس بلس لوردوني ا لوريجين. واحد المستقيم كيفاش كنلقاو ليه هاد لا بونت؟ كيفاش كنلقاوها؟ كيفاش كنلقاو مثلا عطاتك واحد المستقيم كيدوز من ا و بي كيدوز من ا عندها اكس ا اي ا و بي عندها اكس بي اي بي. كيفاش كنلقاو لا بونت هاد المستقيم؟ كيفاش كنلقاو هاد لو كوفيسيون ديريكتور؟ اذا لو كوفيسيون بي شنو كتساوي بي؟ كنديرو شنو؟ y موان y مقسوم على x موان x. اذا y دو b موان y دو a sur x دو b موان x دو a. ولا العكس y دو a ناقص y دو b sur x دو a. خاصني نحتفظ على نفس الترتيب. اذا y دو b موان y دو a الارتوب ديال b ناقص الارتوب ديال a sur x دو b موان x دو a. Voilà, là c'est la pente. Ok. Voilà, لقينا لا بونت. هذه قاعده باش كنلقى لا بونت. خاصني غير 2 بوان وندير لهم هاد القضيه ديال y بي ناقص y ا تسمى اكس بي ناقص اكس ا وانا لقيت لا بونت. اوكي. ندير واحد ليكزومبل فيت في. إذا ليكواسيون ريدويت دون دروات كتساعدني باش يبان لي شحال هو لا بونت معامل موجي شحال هو لوردوني ا لوريجين. اوكي. كما كانت هذيك لا بونت كبيره كما كان المستقيم مايل بزاف كما كان المستقيم مايل. اوكي. اذا كان عندي واحد المستقيم هذا المستقيم وعندي هذا المستقيم هذا دي 1 هذا دي 2 شكون هو اللي عنده لا بونت كبيره؟ باين اللي عنده لا بونت كبيره هو دي 1 حيت مايل او طالع مايل. هذا شويه وغادي يولي افقي دي 2 شويه وغادي يولي اوريزونتال.
شكون يولي شويه ويولي فيرتيكال يولي عمودي هو دي ان ما بقى لي والو يوقف يولي داير واقف. اذا دي ان عنده لابونت كبيره عنده الميلان كبير ملي كتكون عندك الزنقه كتلقى شي طريق حاضره كنقول بان هاد الطريقه ديال عندها لابونت كبيره علاش حيت حاضره بزاف حتى هذا حاضر بزاف لابونت كي داير هذا المستقيم هذا كنقراو من هنا كرواسون بيسكو كرواسون غادي كيطلع تزايدي اذا لا بونت هنا هذيك بي هذيك القيمه بي بونت غادي تكون بوزيتيف وخدينا مستقيم ديال هكا دي 3 كي داير ديكرواسون اذا كي غادي تكون هذيك لا بونت تكون نيجاتيف تكون سالبه شحال هي سالبه اوكي هنا خدينا واحد المستقيم كيمر من ا عندنا واحد ناقص جوج مثلا وبي مثلا باش نعطيو شحال هي اللوجيك اذا واحد ناقص جوج وبي اللي عندها 3 4 كمثال 4 بغيت ليكواسيون كارتيزيان ديال هذا المستقيم دي اذا حنا عارفين بان ايكغيك شنو كتساوي بي اكس بلس 1 ممكن نلقاو ليكواسيون كارتيزيان بهذوك الطرق اللي كنا شفنا يعني خاصني شنو باش نلقى ليكواسيون كارتيزيان خاصني بوان خاصني فيكتور ديراكتور بوان كاينه ا كاينه بي هما عندنا دو بوان اختار اللي بغيتي اختار ا اختار بي خاصني فيكتور ديراكتور شنو هو الفيكتور ديراكتور ديال المستقيم ا بي هو دايز من ا بي هو المتجهه ا بي ولا المتجهه بي ا وحده فيهم اذا باش تلقى ليكواسيون كارتيزيان سوا خاصك ان بوان سوا خاصك بوان وخاصك فيكتور ديراكتور اذا حنا هذه ميثود كاينه هاد لا ميثود كذلك اذا هنا ايكغيك كتساوي بي اكس بلس 1 اذا شحال هو بي قلنا هو ايكغيك بي موان ايكغيك ا مقسوم على اكس بي موان اكس ا ايكغيك بي هو 4 ناقص ايكغيك ا اللي هي ناقص 2 ناقص اكس بي اللي هو 3 ناقص اكس ا بلاتي هنا ايكغيك بي هي 4 ناقص ايكغيك ا هي ناقص 2 مزيان دابا اكس بي هي 3 ناقص اكس دو ا سي 1 إذا 4 ناقص 2 هي 6 3 ناقص 2 هي 3 ناقص 1 هي 2 ناقص 2 هي 3 إذا شنو ولات عندي إيكغيك طيب بديت كنعرف القيمة ديالو إيكغيك كتساوي 3 إكس زائد أن خاصني هاد أن نلقاها كيفاش غادي نلقاو هاد أن نخدم بهاد لو بوان ولا نخدم بهاد لو بوان عندي أ كتنتمي لهاد لو بوان هي أ appartient à la droite d'état à la droite D كتنتمي للمستقيم دي اذا واش كتحقق هذه المعادله الاحداثيه ديال واش كيحققوا هذه المعادله ولا ما كيحققوش هذه المعادله وي كيحققوها اذا سيتادير كوا ايكيفالونطوار يعني نعوض احداثيه ديال نعوضو في المستقيم دي في المعادله ديالو شنو تولي نعوض ايكغيك باش ايكغيك نعوضها بناقص 2 كتساوي 3 نضربها في اكس هي شحال هي 1 زائد ان حنا لقينا معادله فيها غير ان خدينا بوان اللي كتنتمي للمستقيم اذا راه كتحقق هذه المعادله نعوض الاحداثيه ديال داك لو بوان في هذه المعادله انا عوضتهم فيها اذا شنو ولات عندي ناقص 2 كتساوي 3 في 1 هي 3 زائد ان ايكيفالونطوار نخلي ان هنا نجيب 3 لاجي اذا ناقص 2 ناقص 3 كتساوي ان اذا ان شحال كتساوي ناقص 2 ناقص 3 اللي هي ناقص 5 اذا شنو ولات المعادله ايكغيك كتساوي 3 اكس شحال هو ان راه عرفناه اللي هو ناقص 5 نجيب كلشي لهادشي باش نكتبوها لا فورم عاديه ديالها اذا ناقص 3 اكس 3 اكس جبتها لهادشي تولي ناقص 3 اكس زائد ايكغيك جيب ناقص 5 لهادشي هي زائد 5 كتساوي 0 ها المعادله ديال المستقيم طبقنا على القضيه ديال لو كوفيسيون ديراكتور ديال لا بونت بطريقه الحساب ديالو وكيفاش كتلقى ان هادو سون دي زاستيس خاصك تعقل عليهم بغينا نطبقوا هذيك العلاقه اللي كنا شفنا خاصني فيكتور ديراكتور وخاصني ان بوان اذا شنو نمشيو نديرو ها هو المستقيم ان لو فيكتور ديراكتور واش كناخذو هو ا بي شنو الاحداثيه ديالو اكس بي موان اكس ا y بي موان y ا اذا ا بي اكس بي هي 3 ناقص 1 y بي هي 4 ناقص 2 اذا ا بي
اللي عندها جوج 6 هذا هو الفيكتور ديريكتور هذا فيكتور ديريكتور دو ا دي مستقيم ا دي ناخذ واحد لو بوان كيلكونك عنده اكس ايكغيك اذا كان ان اكس ايكغيك كينتمي للمستقيم ا دي ايكيفالون كوا ايكيفالون ان ونخدمو بالنقطه مثلا نخدم بالنقطه ا ولا نخدم بالنقطه ب انا عندي حريه نخدم بالنقطه ا اذا كان ان كينتمي للمستقيم اذا ا ان مع لو فيكتور ديريكتور اللي هو ا بي كيفاش دايرين مستقيميتان اذا ا ان اي ا بي كولينيير يعني شنو معنيتها الديتيرمينون ديالهم ديال ا ان و ا بي كتساوي زيرو يعني شنو معنيتها كذلك ا ان يعني اكس افصول ديال ان هو اكس ناقص افصول ديال ا افصول ديال ا هو واحد إيكغيك ديال ان إيكغيك أورتوغ ديال إيكغيك ديال ان هو إيكغيك ناقص أورتوغ ديال ا أورتوغ ديال ا اللي هو ناقص جوج دابا ا بي عندها جوج 6 إذا ندير هذيك القاعدة ديال الديتيرمينون 6 مضروبة في إكس ناقص واحد ناقص جوج مضروبة في إيكغيك زائد جوج إذا 6 إكس ناقص 6 ناقص جوج إيكغيك ناقص 4 إذا هي 6 إكس ناقص جوج إيكغيك ناقص 6 ناقص 4 هي ناقص 10 شنو ندير هنا باش نلقى نفس الحاجة شنو نمشي ندير ممكن شنو ندير هنا فاش نضرب هنا وفاش نضرب هنا نقسم كلشي على جوج كيبان لي هادو كلهم مضاعفات هادو كلهم أعداد زوجية ممكن يتقسموا على جوج إذا 6 قسمها على جوج إذا ممكن نقسم كلشي ليكواسيون لي معادلة ممكن تقسم كلشي على جوج 6 قسم على جوج هي 3 إكس جوج قسم على جوج هي 1 إذا ناقص إيكغيك 10 قسم على جوج هي 5 مازال ما وصلت لهاديك باش نوصل شنو نمشي ندير نضرب كلشي في الناقص ممكن نضرب كلشي في الناقص شنو تولي عندي ناقص 3 إكس زائد إيكغيك زائد 5 كتساوي 0 إذا أنت وصلتي لنفس الحاجة ناقص 3 إكس زائد إيكغيك زائد 5 ناقص 3 إكس زائد إيكغيك زائد 5 أوكي نفس المعادلة ديالها نفس المعادلة إذا هي لا بروميير ميثود ها هي لا دوزيام ميثود إذا لا ميثود هذه الأولانية كتبان لي ساهلة أسهل تكالكولي لو بونت لا بونت وتكالكولي لو كوفيسيون وتكالكولي لوردوني تكالكولي هاد ان لوردوني à l'origine. Ok. إذا هذه كانت لا بارتي الأخرانية في هذا الشابيتر هذا. Alors bonjour.